كل ما اقابل واحد اهلاوي يقول لي هتفوتوا الماتش النهارده، هتعملوا ايه النهارده، هتفوتوا الماتش النهارده. انا عايز اسالك سؤال كاهلاوي، يعني هو انت عملت ايه مع بيراميدز؟ يعني انت بفرقتك باستقرارك عملت ايه يعني كل مره كان بيطرد لك واحد علشان تعرف تتعادل معاه، فانت بالعافيه بتتعادل معاه بعد الطرد وبعد ما يحسب لك ضربه جزاء وبعد ما يطرد لك واحد ومش عارف ايه عشان تحاول بس تعرف تتعادل معاه. فانت بتطلب مني ان انا اكسبه بفرقتي العيانه، يعني انا ما عنديش حد خالص وانت قاعد تجيب في صفقات وعندك سكواد وعندك احتياطي وكل حاجه، ومش قادر تكسب بيراميدز، مش عارف اصلا تكسب بيراميدز. فازاي بتطلب مني ان انا اكسبه؟ طبعا انا لو خسرت النهارده هتقول لي ان انا مفوت الماتش والكلام العبيط ده كله. طب انت ما عرفت، انت فين من ده كله؟ يعني انت فين من بيراميدز؟ انت بفرقتك دي فين من بيراميدز؟ يعني انت كل ما انت بقالك مثلا موسمين اربع ماتشات مثلا، كل مره بيطرد لك واحد مثلا في الدقيقه 30 ولا الدقيقه 40 ولا الدقيقه 50 علشان تقعد 30 40 دقيقه تعرف تتعادل مع بيراميدز، لان هو اصلا بيكون مديلك على قفاك مثلا 2-0 ولا 1-0، فبيطرد لك واحد او بيحسب لك ضربه جزاء عشان تعرف بس تتعادل معاه. فازاي بتطلب مني ان انا اكسبه؟ بس انا بقول لك النهارده وانا واثق من الكلام ده كله ان في مفاجاه النهارده في ماتش النهارده، يعني في مفاجاه في ماتش الزمالك وبيراميدز. وطبعا حاجه تانية عايز اقولها، النهارده لو الزمالك كسب بيراميدز او تعادل معاه والاهلي طبعا هيكسب سيراميكا، هيطلع القرار النهارده، قرار الثلاث نقط هيطلع النهارده اللي في اخر الدوري. لو بيراميدز تعثر النهارده القرار بتاع الخصم ثلاث نقاط من النادي الاهلي هيطلع النهارده، يقول لك خصم ثلاث نقاط خلاص ما لهمش لازمه اصلا. لكن لو النهارده بيراميدز كسب والاهلي كسب القرار هيتاجل تاني لحد اما بيراميدز يقع. وهي دي الكوره، هي دي الكوره في مصر. عرفت الكوره بتدار في مصر ازاي؟ فانت ما تطلبش مني حاجه انت مش قادر تعملها. هي دي الخلاصه يا صاحبي، سلام.